الباء والماء. الباء بداية لا نهاية، والميم الدائرة المغلقة عشان تدور فيها 7 اللي هي تشكل هذه النواة اللي بها أيام فيها يوم ب1000 عام النجم جمع نجوم وما أدراك يوم الشمس يوم القمر والأهلة مواقيت يوم الأرض الأزواج. فعندما ننظر إلى 13 لأعادهم في مكة أي مكة وما أدراك بهذين الزوجين الباء والماء. الباء بداية لا نهاية، والميم الدائرة المغلقة عشان تدور فيها 7 اللي هي تشكل هذه النواة اللي بها أيام فيها يوم ب1000 عام النجم جمع نجوم وما أدراك يوم الشمس يوم القمر والأهلة مواقيت يوم الأرض الأزواج. أربعة أيام ب4 كواكب عظام، وبلاش أقول لك باقي ال4 فصول اللي ما عادش اللي بيبانوا في دقيقة واحدة بسبب عبثنا في الميكنة الكونية وعاملين يا أخي تقوى الله في العلم يا أخي. وضع 13 في مكة وال10 في المدينة المنورة علشان هنا النواة هتنور. كان اسمها يثرب قائمة على الثراب، ولكن أعطاها لقب المدينة المنورة لأنها أمرت به من فضل الله عليه وعلى الأنبياء أجمعين. واللاحقين إذا أدرك قبل أن تدركوا بيعدي مقامات عظيمة صاع لا يعلم إلا الله ثم أهله في الأرض أي خلفاؤه الراشدين. خليفة راشد، خليفة خير من يستخلف، راشد بلغ العلم اللي هو من خلاله ينجب علوم وهو أمي. عملنا دلوقتي فلاسفة وفلاسفة عشان عرفنا من 1 ل10 وما وصلناش حتى ل10، وصلنا ل9 و9 من 1 عندما تعي أن الواحد في ذاته 10. يا أخي تقوى الله. يبقى هنا خد الدورة الكونية في عمر سيدنا محمد، إنه اداله ال4 كواكب دول من الذرة، وده مقياس، ده مقياس بقت الذرة انجبت 4 كواكب ادي 40، ومعنى ال40 تورث الذرة. ال13 اللي أعضاهم في مكة يبقى أدى 53. ال5 تشكل الدائرة المغلقة اللي احنا فيها الآن، ولذلك عندما خرج المثلث بقى 53 خلاص عرف ان اللي باقي النواه ال10. ليه؟ أصلهم ماشيين بمقادير يعلموها من الله وأعلمون بها، ولكننا لا علم لدينا بهذه المقادير. وقول لي عندك علم، وتعالى قول لي عندك علم بهذه المقادير، وأنا هجيب لك مقدار لا يعلم إلا المقدار. نواة هذا المقدار القادر، وهذا المقدار المخلوق المستفحل، لأنه ما خلصوش، ده فيه كتير قوي، ولكنهم من الناس البسطاء من الدبلومات أي المؤهلات المتوسطة. طيب ما هو المتوسطة دي هي الوسطية اللي فوق واللي طالع، ده هخلي لك الوسطية دي هي العليا بأمر الله، وتاخد معاها اللي تحت إذا ما اتقيت الله في مكانتك ويومينك اللي باقيين لك
بقانون اب رجليه الاثنين هناك واللي باقي هنا هوا. فعندما الاب والاخ الاكبر اللي في مقام والد يتكبر على العلم، لا داعي لأن وقتها سيكون لكل مقام مقال. خد لك بقى، عرفنا احنا كده من 63 هو 53 وال10 63 الثلاثة مثلث أو الأزواج. 53 عرفنا إنه عدى من الخمسة، اخترق بالمثلث، فتح، طلع بقى 53. باقي له ال10 دي اللي هيرسي قواعد المنظومة ويوضع لنا النظام في 3 درجات بعد ما كانت جذع شجر، جذع نخل، وما أدراك بالنخل. حط لك فيها مقياس الذرة في الشوك. يبقى ال 53 المثلث اخترق النواة، طلع بره. ليه طلع بره؟ لأنه اخترق يا سيدي، وأخذ النواة اللي رضى عنها من الله، أطرد هذه النواة، فسبحان الله الملك ويضاعف. ليه؟ لأن جاي من يرثه من خلال هذا العلم ويدعو له ولآله وأصحابه والنبيين والتابعين والذين سبقوهم بالإيمان وما ملكت أيمانهم، حتى يكون لنا هنا مناسك أيمانهم. ودليل لنا هناك ما انتهش، أصل هناك سوء عظيم. ده احنا هنا في مقياس ذرة وقاعدين ندلس على بعض فيها وما عدناش منها مقياسها 10، احنا 9 و9 من واحد من هذه ال10، لأن الواحد في ذاته 10. بنضيف النواة على ال 53 اللي هي ال10 اللي بدأ بيها من خلال إنجاب الواحد ليها إلى أن تعلم إن الواحد ده يشكل أبو العشر. يبقى بعد الواحد بدأ هنا ب10، ما هو مين اللي جايب لك الفروض؟ ما هو ويعلم سر هذه الفروض وأرقامها ونظامها. أمال إيه؟ أمال هو شايل حاجة مش عارفها؟ بيقول حاجة مش فاهمها؟ ده أنت اللي مش عارف تسمع. واقعد كويس وأنت بتسمع عشان تفهم. اوعى يغرك كرسيك ولا يغرك مالك ولا يغرك فطرتك. اوعى، احذر، اعلم انها لواقح رياح تسكن لواقح رياح، وبلانا ببعض هنا علشان يحصل لنا اللي بيحصل واللي بنشوفه. بغلة قال لك بغلة لو تعثرت في العراق إلى أن تعي أن هذه المصطلحات بمتاوي بغال في وادي بغال أو 4 واضرب بالجوز واذكر في الكتاب هذه ال4 كواكب، ونحن من هذه المصنفات حتى نعي أن سنتركها. نتمسك بدي ونسيب النور على نور، ما نستغفر لدي ونسبح لها ابتغاء مرضات الله بقانون سبحانه من سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. أين ستنقلب سعادتك؟ والله ما يسحب منكم البساطة إلا من أمي وصولا بالوسطية أكثر من المؤهلات المتوسطة ما هشغل بعد ميقات مبين ومعلوم. إلى أن تعلم
الماكينات دي بتشتغل ازاي؟ قالت ال19 يبقى ده 63 سنة. عندما نهينا بالود ادتنا الأزواج وكنتم أزواجا ثلاثة، يبقى ده مجمعنا الست، يبقى ده الست. والمثلث اللي هو 3 اللي اخترق به من الدائرة المغلقة يبقى ده 63. وإذا مش واخد بالك من دي خلي بالك بقى من ال3 درجات، واطلع بالميمنة وتمم بالميسرة، وكما طلعت المثلث ده تنزله تاني وتقف جنبه، ما انتش قده انك تقف عليه. ده تسنن بس تعرج تدرك وتعلمهم لما هذا المثلث. مش بقت 50 درجة؟ لا نعم مسمياتها شيء. طب يا ريتك وصلت ال50 وتعي مصطلح ال50. مش فالح اللي تاخدها خطة ال50، الخطة ال50 اللي ما بتجيش. ربصوا الخطة ال50، عويس الخطة ال50. يا أخي تقوى الله في الخماسيات اللي ما تعلمش عنها حاجة، اللي فيها نواة الصلوات ال5 فروض، وعندما تعي ال5 تصعد بالمثلث الخماسي. وقلت أنا قلت 5 فروض، 5 مناسك، 5 مكونات الطبيعة، 4 أساسها وما بتعرض مدار النجم أو الحديد بعد 5. هتعمل مش فاهم؟ ده أنا هسألك بالكرباج، بكرباج العلم اللي هخليك ما تعرفش تنام دقيقة واحدة إن ما اتقيت الله في هذا العلم ووصلته بالطريقة الصحيحة اللي نرضى عنها إحنا حتى يرضى عن الله. اوعى تفكر انك فاهم والباقي مش فاهم، يبقى محتاجينك انت ولا حاجه، والمتوسطه طلع ولا حاجه. الحاجه هتطلع من اسفل السافلين، ما يسمى بالامي. الجاهل هيتعلم والامي هيبقى عالم. المتوسطه تخيل بقى هيوصل لايه؟ الدباليب. وخليك انت قشر بطاطا، انتوا وامثالكم كمستوى زفت ما شفناش على ده الا الهلاك وقله الادب والقرف والهرطقه. واحذر يدور في دماغكم اي حاجه، احذر من الله، لاني امسحها لك قبل ما تبدا. هذا امر الله. ان ما كنتش تشتغلوا بشكل كويس وبالشكل اللي انا عاوزه مش اللي انتوا عاوزينه، واللي مش هيشتغل وابعت له مثلث وما اشتغلش بالله ما يطلع مكانه الا متوسطه يا امي، حسب درجته البهلسيه، حسب الكرسي المتكرسي. ده كرسي مش كرسي، دي كارثه اكترثنا بها وتشكل فتنه. احذروا الفتنة، وإلا إني لكم من الناذرين والناصحين. لأن اللي مش هقابله هنا ويشتغل هقابله فوق، واللي ابعت له مثلث هنا وما اشتغلش زي ما بعت له المرسال هقابله فوق، وإذا قابلته هنا هتبقى وعيته السوداء. بس حظكم كويس إن ما قابلش حد، مش فاضي عندي شغل.